السلام عليكم. اليوم راح ندير لكم بودكاست على البوليتيك في الجزائر. ما كاينش هضره على البوليتيك في الجزائر. علاش؟ اليوم انا ندير لكم بودكاست على القتالين والكريمينال في الجزائر. ما قصتهاش كاع حبيبنا. بون باش يكون اتصال ولا كومونيكاسيون بين الشعب والدوله ولا بين الشعب ولي بوليتيسيون والسياسيين، ايبا لازمنا الخطابات السياسيه، وهذا هو المشكل تاع السياسه تاعنا في الجزائر. باسكو السياسيين عندنا في الجزائر تحسهم يهضروا كلش السلام عليكم يا البطاطا صوف العربيه. ولممارسي الصحة ولممارسي الصحة ريسبيري باش تهضري مليح. الذين يعانون بعض المخدرات الأمراض جو veux dire les cytostatiques la chimiothérapie. برافو الفرنسي تعرفي تهضريها والعربيه لا جو سي با ولا لو ماركيتو هاد المخلوقه مي في لافين تاع لا فيديو يتقرا من الورقه بصبعها تفكرت والو والله فكرتني في صار. نون سولمون السياسيين في الجزائر تسيبهم يقراو من الورقه ويزيد يقراو بصبعهم ويزيد ما يبانوش راهم يقراو ويزيد ما يعرفوش يقراو. والنيميرو 1 تاع السياسيين اللي ما يعرفوش يهضروا العربيه في الجزائر هو عمو سلال. وتقدم مقترحاتها وي والبروبليم وين؟ كي قال مقترحاتها بدا يضحك. ما عرفش ما با ينطق كلمه، طفل صغير يعرف ينطقها. مقترحاتها ما فهمتش علاش الناس كريتيكيو كاع من الفقاقير. سلال رجل ديمقراطي يعرف يهضر مع الناس. يعني واحد تما شيخ زاويه قال لي راهم يقولوا باللي الا كان يروح بوتفليقه الزوي راحوا قلت راح نقولوا تروح لناك ديمقراطيه. ولكن الا كانوا يقعدوا في النظره هذيك كما كتبتها انا ونقراها لكم. سلال يعرف يكتب بوسون دافريل هادي ولا شنو؟ مؤسسة لا تتكلم عندما يجيب الكلام هي مؤسسة بكم. مؤسسة بكمة. مؤسسة لا ترى ضرورة الاتصال هي مؤسسة عمياء. مؤسسة عمياء. مؤسسة تنقصها. خلاص بالله علينا صمتها. هذه الحقيقة. الحقيقة ما تعرفش تهضر عربية، إما بلع فمك ولا هضر بيديك ولا بالإيجاز. عمي سلال شوف راك انت شبابه نخسروها على خاطر روحك. هادو هما لي تروا اكس فوندامونتو سور لوكيل فو ديفي اريفي ان سوليسيون. فرونسي الله يبارك الله غير تزهمنا. مي بون ابار اللغه العربيه سلال الانسان عبقري هارب من راسو وجبيك. اي هذا راه عالم كبير متخصص في الالكتروجين تاع الهواء ذاك تاع القبار والكالكير ولا هذا راه متخصص. سلال عالم كبير في علم الحشرات وجبيك خو. خنفوسه باش ما تموتش. خليده تشبه الخنفوسه. انا دبالي تشبه بلوطو العقرب. لا اي بون ليسونسيال كاع حشرات. لما جا الارهاب البق ما يزغدش. سلال ماشي غير الوزير الاول تاع الجزائر، عنده ثاني موهبه كبيره في الطبخ. انا ماناش حكومة تاع بطاطا تمشي بالتكتوكه تمشي بطاطا يديروها مع التكتوكه؟ ما ظنيتش. ولا نتوما ديروا بطاطا بالتكتوكه هذيك حكايه واحده اخرى. لابد واحد يحرك المرميطار بصفه عامه، المرميطار بصفه عامه، والناس تفقلوا وعجبهم الحال. لا هذوك شياتين برك. سلال انسان نازح يقول غير الحق ما يكذبش كاع. تعرف اني كذاب انا؟ لا مش اني كذاب انا ولا لا مانيش كذاب. حاشا لله حاشا. ليش امال فين كذب؟ نخاف من ربي ما العباد. الحمد لله عندنا باش نعيشوا وناكلوا عده سنوات. كاينه الماكله انفان في هذه شويه. ما قراش كلش. راك تبيعي في حاجه ولا؟ لا تمشي باكش ما تلقاي. وما تاكلوش الخروف بزاف.
الله يبارك سلال يعرف يتحاور مع الشباب، يعرف يتواصل معاهم، يعرف يهضر معاهم. راه عندك كيفاش دير الكومينه؟ والله غير عندي الحمد لله اونفا قريب تخلص البواطه باسينا 5000 مسلال. عندك كيفاش الدرجه؟ 5 في عينيك. قول الله يبارك قول الله يبارك. استغفر الله استغفر الله. هما خير من الولاد. هما خير منا. فهمتوا دوك علاش غير النساء يخدموا في الجزائر. ومن هنا نستنتج باللي سلال حلاب كبير. سلال عنده موهبه كبيره في الاخراج وفي لي فيلم. ما تخلينش نجي كيما تاع الوسترن هذاك تيري ولا نتيري كبير. والحاجه اللي ديرونجيني ثاني مع لي بوليتيسيان في الجزائر سي كتسيبهم ما يفهموا والو في الدين. استغفر الله العظيم. ويلعبوها فاهمين. كاين الرب سبحانه هذاك ندير علينا الجمال ويعسينا واحد بواحد. الجمال مجتمع اللي ما يركبش التكوين تاعو على العلوم ما عندوش مستقبل، لكن يقعد في الشعر يقعد في قول اعوذ برب الفلق. قل اعوذ برب الفلق شعر. استغفر الله العظيم. كنت تسقسي ولد صغير تقول له شنو قل اعوذ برب الفلق يقول لك قران ماشي شعر. عمو نقرا لك قل اعوذ برب الفلق. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. صدق الله العظيم. 5000. أقول للمرأة الجزائرية أن التصويت كالصيام أو كالصلاة. استغفر الله العظيم. الجزائرية هي نصف سماء الجزائر. والله يجوز قتله. المرأة هي نصف سماء الله. كيفاه؟ الله يصفر وجهك ان شاء الله. بورتمالور مي بيناتنا انا خالده تومي ما نلومهاش. واش وليت لا سي جوست خالده تومي قبل ما تطلع وزير الثقافه كنت تهضر كيما هكذا. Khalida, ministre de la Culture, je ne vous le souhaite pas. Parce que Khalida, sur le plan artistique, elle a pas beaucoup de dons, elle a pas beaucoup de talent. Le président devrait nommer, je sais pas, un grand peintre, un grand écrivain. ومن بعد كي طلعت وزير الثقافه تخلصت علينا هكذا. واش تحبوا؟ هذه هي الثقافه في الجزائر. بون كاين بعض السياسيين تما بصح يعرفوا يهضروا اللغه العربيه ما يذبحوا بزاف باش يكوفوا روحهم زعما كون يحبوا الوطن ويحبوا العمل ويحبوا الشباب ويخدموا على البلاد. ورحنا نحقق احلام تاع الشباب 54 قررنا. واش كاين دوكا فهموني هذا بنادم ولا بوكيمون؟ حتى الناس اللي يسمعوا الخطاب تاعو راه مخلوعين فيه. والحاجه اللي عجبتني في هذه الجمله قررنا تقدر ديرها في نيمبورت كال فيديو تجي نورمال. قررنا في البوليتيك تاع الجزائر دي فوا تمشي الناس ما عندهمش كاع علاقه بالسياسه مي نورمال ما تفهمش كاع كيفاش دخلوا لهذا الدومين. كيما هذا البنادم كان دراب كي تاع المناعي يا بنادي لا نجود دوكا ولا يدير خطابات ويلبس الكوستيم ولا كيما الشيخ عطله. مي بون الشيخ عطله ما نلوموش باسكو او موا قالنا لا فيريتي وقالنا واش كان ناوي. وانا ثاني ما وعدت الشعب. انا قلت لهم الشعب راني رايح. انا قلت لهم عايشين خساره ومترشحين الزكاره وقاصدين الشكاره. وفي الجزائر عندنا مجموعه من الناس واللي اسمهم البرلمانيين وهذ البرلمانيين الخدمه تاعهم يتكلموا على مشاكل الناس. البرلماني يتقاضى مبلغ 25 مليون ودوك انا لما لو كان يعني نديروا عمليه حسابيه تلقى انه البرلماني الشيء اللي صح له في هذا الاجر ربما 5 ملايين يديرهم في الجيب. ميم اذا صح كنتي تخلصي 25 مليون وتبقى لك منها غير 5 ملايين ب 5 ملايين تكفي. الباقي كلهم عندهم وين يروحوا. نعطيك ابسط مثال. اعطيني مثال. عندك تليفون الفاتوره تاع التليفون تجيك في الشهر تجيك 3 ملايين 4 ملايين لانه الناس ما يكلموكش كاع يبيبوا لك وانت تعاود لهم. هذه ابسط شيء يعني. تقول لك راك عيطي بيبي مي بيناتنا خوتي 25 مليون ولا 3 ملايين ولا 4 ملايين نورمالمون البرلماني يروح على جال مشاكل الشعب على جال تطلعات الشعب ماشي يروح على جال دراهم. ومن هنا نستنتج بلي انت يا طماعه. والحاجه اللي ديرونجيني بزاف في البوليتيك في الجزائر هي الشتاء. بون هنا رانا نشوفوا جماعه تاع بنات راهم يقولوا بونجور مسيو لو بريزيدون. Bonjour messieurs les présidents, bienvenue dans la terre du Maghreb. اللي من راهم يقولوا فيها فرانسوا هولاند البهلول تاع فرنسا. Les Algériens, les Tlemceniens, vous souhaitent. واللي قال علينا هاد الشيء. Monsieur le ministre de l'Intérieur qui va nous quitter peut-être pour aller en Algérie, il en revient, sain et sauf, c'est déjà beaucoup. واش تحبوا؟ هذه هي السياسه في الجزائر يموتوا على الرخص يحبوا لي يرخصهم.
وفي لافي تاع لا فيديو تحبوا نقول لكم تحيه الوزاره تاعنا، تحيه السياسيين تاعنا، تحيه الخنفوسه تاعنا، تحيه السلالين، تحيه الفقاقير، تحيه الوحده الرابعه الخامسه السابعه نيتسنا سمح. واذا عجبتكم هاد لا فيديو بارطاجيوها، واذا ما عجبتكمش بارطاجيوها، بالك تعجب عمو سلالي، عمو فقاقير، بالك تعجب خنفوسه، وانا على بالي. بيس.